شحال نحسب حق يدي في بعض من الملابس؟ الفيديو تاع اليوم يحكي على هذا. كما تعرفوا باللي الاثمان تغيرت واسعار القماش زادوا في السعر، اكيد ما راحش تقيدي بنفس السعر القديم، donc لازم تزيدي فيه ويكون على حساب جهدك وعرقك. وقبل ما نبدا، كلامي موجه للمنتقدين حول الاسعار. شوفوا، نصيحة مني، ما جايش الزبونات يشرو قماش بالغالي وكي يجوا عند الخياطات يطلبوا حقهم تجيهم bizarre ويحسبوهم يخيطوا بالغلا. لازم تحسنوا عاونا حنا الخياطات، parce que كيما نتوما تحبوا حاجة همه و classe، حنا نحبوا نخيطوا لكم حاجة شابه وفي بلاصتها، تسمى ما يشقاش تغبنوا كلمة نقصونا. alors اليوم جبت لكم البعض من اسعار الملابس اللي يكونوا فقط مخيطين وبلا سلعه، وهذا الفيديو تحت طلبكم في بعض الاسعار من الملابس. donc نبدا الحاجات الصغار اللي مطلوبين بزاف في السوق وتاع مناسبات ونطلعوا بشويه. عندنا في المجموعة الاولى طراشن 6 نحسبوهم 15 mille. طابليات الشغل تاع النص في ال simple من 25,000 حتى 60 على حساب الديكور. donc هنا لازم نفهمكم باللي كل ما زادت الزبونه في السلعة تاعها تزيدي في حق الخياطة من 10,000 ل 20,000، كوني في les normes. donc طابليات الشغل الطوال ال simple من 40,000 وطلع. عصابات ولا les pointes تاع الراس، هنا كل وحده كيفاش تحسبها. كاين اللي تخيطهم كبار وافين تحسبهم 20,000 وكاين اللي 10,000، donc كل وحده تلعب على حساب تعبها وانا نمد لكم على حساب les normes. دركا نجو لطبليات المآزر تاع المدرسة بالنسبة للبنات والولاد. كما تعرفوا باللي فصالة طبليات تاع البنات فيها la découpe بزاف، فيها تفاصيل اكثر من تاع الولاد، و même كاين des modèles فيهم la découpe simple ولا يكونوا فيها plusieurs découpes، يعني plusieurs pièces. لهنا السعر تاع الطابليه حق اليد برك فيها تبدا من 60,000 وطلع، كان اللي توصل حتى ل120,000 على حساب السن وعلى حساب الكمية وعلى حساب كما قلنا la découpe. وتاع الولاد تبدا من 50,000. وملاحظه، كل ما خيطتي شحال من pièce كل ما زدتي في السعر تاعها. عندنا تاني ريدويات تاع الكوزينة من 30,000 وطلع، يعني طقم المطبخ يكون بين 60,000 حتى ل70,000 في المعقول وعلى حسب القطع. كاين اللي فيهم طابليه تاع النص، les cornets تاع ال four، الطراشن، سرابت 6، تقول لك حق يدي 70,000، وكاين اللي تقول لك حتى 200,000، فيها شحال من قطعه، تقول لك 250، 280 حتى ل 300 فقط حق يد. هي c'est vrai كاين اللي يغلو وكاين اللي يخدموا في المعقول. نتوما لهنا على حسب تعبكم وعلى حسب الوقت اللي ديتوه في الفصالة وفي الخياطة. نروحوا الآن لطقم الدراوات. عندنا drap تاع بلاصة 150,000 حتى 170,000، حتى لو استغنيتي على هذيك ال20,000 الزيادة راكي في الربح. وبالنسبة لل double place 250,000 حتى 270. مخاد les jetés وحدهم، إذا كانت simple ب fermeture عندك 20,000 للوحدة، وإذا simple برية 15,000 وفي المعقول. وتاع الساتين قياس 40 على 40 بالتزيين والحاشية 50,000 للوحدة. وكاين اللي راهم يجوا فيهم les décorations أنواع وأشكال، كل وحدة وعلى حساب السلعة اللي دخلتها في هذيك المخدة وعلى حساب الوقت. نروحوا للحافات تاع ال bébé، قماش تاع دراوات 100,000 وتاع الساتان 150,000، راكي في les normes. طقم عش bébé، الحاف، مخدة، drap و les jetés 260 حتى ل 300 فقط حق يد. دوكا يبقى لنا حق اليد في البدعيات، الجبب والكيمونو تاع الساتان ولا تاع القطيفة. بالنسبة للجبة simple القماش منه فيه عندك 80,000 حتى ل100,000، وانا ننصحكم تبيعوهم 80,000 parce que قماش منه وعليه، سما حاجة كفة فج فج منا وخلاص بيع. جبة ب galon تاع النص عند الخصر 100,000، وجبة بسفيفات حتى لتحت 120,000، جبة بجيلاتين مع تركاب الصدر 200,000، كل شيء même لا كانت مرشوشة ب les perles ولا les boules. جبة بقصات في les manches والصدر و même فيها قصة الأميرة la découpe princesse 220,000. robe de soirée 220,000 الفوق. حق اليد في بلوزة المنسوج الحرة عندك 800 mille حتى للمليون، semi حر 500 mille. خدمة الصدر تعمير باليد جيلاتين ماشي كيما الجلد والكرتون، كل واحد والسومة تاعو. نبدو بالجلد، تعمير باليد بالخيط les strass والرشيم من 1.5 مليون لزوج على حساب السلعة تاعو، والصدر تاع الجيلاتين من 600 حتى للمليون. اما بالنسبة للكرتون مليون حتى ل2 ملايين، على قد ما تشارجي على قد ما تزيدي في السومة. اما بالنسبة للتعمير باليد عندك من 40,000 وطلع. في حاجة واحدة، اذا كان بالجملة لهنا تتقسمي هذاك السعر تاع 40,000 وتضربيه في شحال من حاجة راح تخيطيها، أكيد راح تدخلي ال double على حاجة واحدة. بقالنا كيمونو تاع مشتا 150,000، كيمونو ساتان 120,000، إذا قصير 100,000 وإذا طويل زيدي هذيك ال20,000. واخيرا بالنسبة لقنادر القطيفه، كما تعرفوا هما يغبنوا في الخياطة، donc زيدوا حق التعب تاعها. ونختموها بالكفه. alors عندنا كفه simple 20,000، كفه بال surjet 30,000، كفه évasée 25,000، وكفه تاع la reflète يعني في les robes de soirée ولا في القفاطن 30,000، كفه تاع الجلابه تاع قيمة 30,000. وصلنا لنهاية الفيديو تاع هذا اليوم. اذا نسيت كاش حاجة خلوها لي في خانه التعليقات، واذا عجبكم الفيديو ما تنساوناش ب abonner للقناة و j'aime للفيديو، وكثرونا ال partage باش يوصل لاكبر عدد من البنات للاستفادة طبعا. وانتظروني دائما في الجديد، والسلام عليكم.